السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نوريكم كيفاش تخدموا هاد الكراسة ديال الحديد بالقيطان بواحد الطريقة بسيطة وسهلة جدا. هذه الطبلة، بالنسبة للطبلة ولا الكرسي راه بحال بحال. بهاد الطريقة باش تشوفوا كندور تمايا 6 دورات، تنجيب القيطان تندوزو من الوسط، تنعاود نرجعو تندور 6 دورات. واحد الطريقة اللي سهلة، ماشي شي حاجة صعيبة. كنتمنى تستافدوا. وهاد الطريقة هادي راه اي واحد يخدمها، راه ماشي شي حاجة اللي صعيبة ولا اي واحد ممكن. السيدات يخدموه، هي جالسة في الدار ممكن تخدموه بحال هاد الطريقة هادي، راه سهلة. هاد الحديد هذا راه تيقادو الحداد، وكل بلاصة وكيفاش الثمن ديالها ديال الحداد. بالنسبة لهادي صوبتها في ورزازات، صوبتها ب150 درهم، هي 3000 ريال كما تنقولوا هنايا بالدارجة المغربية. هاد الطبلة هادي، الكرسي زايد شوية، الكرسي داير 4500 على حساب الحديد، 4500، 4000 ريال. المهم هادشي هذا راه ساهل، اي واحد ممكن يخدمو بهاد الطريقة اللي تنوريكم، راه سهلة وبسيطة جدا. كنتمنى اخوتي يعجبكم الفيديو وتشتركوا في القناة وتدعموني، واي معلومة واي سؤال ولا اي حاجة بغيتو تعرفوها انا موجود، مرحبا تسولوني نجاوبكم على اي حاجة، مرحبا ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبة لهاد الخدمة، القيطان حتى هو موجود. بالنسبة للقيطان، القيطان راه موجود، اي واحد تيبيع الخيط راه تيكون عنده هاد القيطان هذا الخيط. وانتم بهاد الطريقة هادي تتبقى غادي تتلوي جالس وتتلوي، هو تياخد شوية اليد، تياخد شوية ديال الوقت، لان راه اي حاجة مخدومة باليد راه تاخد الوقت. اي شي حاجة كما تنقولوا، اي حاجة تقليدية ولا بلدية تاخد الوقت. المهم راه غادي تصاوبوه ان شاء الله ويكون داكشي زوين ويعجبكم، واخا تيشد الوقت راه غادي هذاك داك المجهود اللي درتي ملي تشوف واحد الحاجة صاوبتيها بيدك تتعجبك. تنتمنى يعجبكم الفيديو، تنتمنى تستافدوا. بالنسبة اخوتي لهاد القيطان راه كاين في الالوان، في جميع الالوان كاينين، وكاين الغليظ وكاين الرقيق. هذا باش خدام انا دابا الغليظ راه تيكون مزيان، هو الا درتي المخدمة بالغليظ تيسربي، اما يكون متقون ولا سميتو راه بحال بحال، غير هاد الغليظ هذا تيكون صحيح وتيكون تيسربي في الخدمة. هنا دابا سالات الطبلة، فاش تتسالي الطبلة داك القيطان تنعقدوه مع الوقاف، هو داك القيطان الاخر تنزيرو مزيان وتنقطعو بالموس وتندير ليه البريكه، تندوبو البريكه، ممكن بصبعي نورك عليه، ممكن بداك الموس نيت نورك عليه باش غير ما يتحلش ما يتسربش. هانتوما بحال هاد الطريقة اخوتي. هاد الكراسات تيجيو واعرين، يجيو زوينين. وحتى في الجلسة تيكون مريحين، في الجلسة هاد الكراسة تيكونوا مريحين، وفي الديكور ديالهم هانتوما تتشوفوا راه تيجيو زوينين. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتشاركوا في القناة فضلا وليس أمرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.